السلام عليكم. المرة هذه باش نتكلم بحيادية على الآخر. الترجي الرياضي يستحق الانتصار، كان تكتيكيا ناجح مع الكنزاري خير من بيتوني بألف مرة، 1000 مليون مرة. لعبوا خير منا ويستاهلوا الانتصار. مبروك للترجي الانتصار وحظ أوفر للنادي الافريقي. ديما حظ أوفر للنادي الافريقي كما عادتنا، مستانسين بالخسائر هكا. نوصلوا لاخر البطولة باش نربحوا، باش نهزوا البطوله، باش نفرحوا الجماهير كذا، يفسدوها في اخر لحظه. ما فهمتش علاش احمد خليل يلعب. هذه ما حبش تدخل مخي، سامحوني في الكلمه. اول مرة نتمنى اللي النادي الافريقي توفى من الماتش، يوفى من دقيقة 80. بالرسمي كنت نتمنى يوفى من دقيقة 80، على خاطر بالرسمي ما عملنا شيء، ما لعبناش، ما وريناش. وحاجة أخرى، الجوارات هذوك مكراوك، ما هم جوارات قاعدين في وسط ال terrain، ما همش رجال. ترجي هبطوا رجال، هبطوا رجال يكوروا، وشفنا كيفاش يلعب. وشوف بن حميدة كيفاش يلعب بالرغم les qualités ما عندوش، شوف كيفاش يكور، شوف الجوارات، شوف كيفاش، شوف بوشنيبة، شوف عليه الزح عليه، عليه فضحتونا. ما فهمتش. علي يوسف الوحيد اللي ريتو يكور، à part علي يوسف ما ريت حد كور في النادي الافريقي، حتى حد ما اقنع، حتى حد ما حس بك المريول اللي لبسه، مريول النادي الافريقي، مريول الرزين هذاك عليكم. حرام والله، والله حرام. بالاخص احمد خليل، يزيك يزيك، احشم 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 احشم، يزي يزي. بالرسمي راك مرجنا وراك عملت برشا بعمايلك. اول مرة نشوف طرح كي هكا، اول مرة في حياتي نشوف النادي الافريقي تكور بالطريقة هذه. والله ضعف تكتيكي بصفة غريبه، ضعف تكتيكي بصفة غريبه. شفنا ولا هجمه، ولا هجمة في الشوط الاول، هجمة فاشلة ما عملت حتى شيء، وزوز ركنيات ولا ثلاثة ركنيات ثالث مباراة. شيء يحشم، شيء يأسف. فلوس ومستثمر امريكي وبرشا حاجات وتخليك normalement معنويا. تشوف الجمهور شيء يبكي، تشوف الجمهور قديش معبي. الترجي عمرها ما عبت ال terrain بالطريقة هذيك. تشوف الجمهور كيف يدز معاك وشيء، فماش قلوب كاسحة، فماش رجال تلعب غادي. لا، واللي غلب عليه بعد هذا كل ايت مالك ماشي لل arbitre يحكي له على البونتو موش رجال. بربي وبرا كانت ماركة حتى البونتو. شيء ما فماش niveau، ما فماش بالرسمي، فماش rythme تاع كورة، ما وريتو شيء، ما اقنعتوش بالرسمي. تفرجوا في رواحكم، نتمناكم اليوم توصلوا تحلوا تتفرجوا في الماتش كيفاش عديتوه. بالرسمي من أسوأ الماتشوات اللي لعبتوها في البطولة. فرحتونا وعلى اساس باش نهزوا البطولة وعطيتونا كالعادة الامل الكبير اللي البطولة سهلة. البطولة تعيط وتجري، تعيط تعيط على النادي الافريقي، والنادي الافريقي هارب من البطولة. هو مش النادي الافريقي، الكراوك اللي حاطينهم normalement يخرجوا. فما برشا جوارات ما عادش تستحق تلعب في النادي الافريقي، خاطر النادي الافريقي اسم كبير، النادي الافريقي تاريخ، النادي الافريقي عراقة. بالرسمي ما يستاهلوش يلعبوا في النادي الافريقي. شوف انت النجم الساحلي كيفاش تنتصر على العمران، هاتريك للشواط. تشوف مهاجمين عندها، تشوف حمدي العبيدي كيفاش يفركح بيديه. والله شيء يحشم والله. بالرسمي على إدارة النادي الإفريقي هيكل دخيل ومعاه المستثمر فرجي تشامبرز يشوفوا حل لازمهم في أقرب وقت، على خاطر الطريقة هذه ما نجمش نحكم على الإدارة، أما بالطريقة هذه الجوارات اللي قدم هذوما يتنحاو كل، خاطر بالرسمي ما يستحقوش النادي الافريقي، ما يستحقوش يلعبوا في اسم كبير كما النادي الافريقي. يخرج علينا احمد خليل، يخرج برشا، يخرج واللي فركح، يخرج حمدي العبيدي، يخرج. جيب خويا راس حربة دبابة، جيب وسط ميدان كما امجد عطوان، كنتوا باش تجيبوه بطلتوا استغليتوه. جيب مثال شو اصرف، investi فلوس، investi. تحب تلعب على اللقب القاري من غير فلوس؟ investi فلوس، جيب جوارات كبار من طراز رفيع، مش جايب لي عباد كراوك. والله فضحونا، والله والله العظيم. هذه كورة، هذه كورة توري فيها الجمهور. تشوف الجمهور هذاك ساعة احترام كبير وكل تقدير للجمهور هذاك، كامل الاحترام للجمهور هذاك. شوف الجمهور كيفاش معبي ال terrain، شوف محلاه الجمهور هذاك، شوف الدرابوات، شوف الجروبات، شوف. زايد والله، زايد الحديث معاكم. والله واحد يحكي والله مش من لوعة. اكثر من لازم، راكم خرجتونا بالرسمي من عقلنا اكثر من لازم. يزيكم بجاه ربي، بجاه ربي يزيكم، يزي ما عطيتونا امل بالفارغ.